اهلا، ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دايرين لاباس عليكم متابعين متابعات؟ اش كتعاودوا؟ كدرتوا مع الصهد؟ الحمد لله. شوفوا، انا اليوم كندير الغدا، غنشارك معكم الغدا وغنحط لكم دابا في الفيديو. درت هاد البطاطا غندخلها للفران تحمر، ملي غتحمر غندير فوق منها الفرماج، غندخلها للفران. ما بغيتش ندير الفريت، ملينا منه باسل، قلت غندخلها للفران كتجي زوينة الفران تتحمر وكندير فوق منها الفرماج. OK، يلا خليكم معايا. صافي، درت ديك الفلفله ومطيشه، درتهم تشواو حتى هما تحمروا في الفران، باش كندير معاهم الزيت، زيت بلديه، وكندير مليحة وكيجيو بحال كتجي بحال شلاضه. كنقطع ديك مطيشه والفلفله مشويين وتيتكالو كيجيو زوينين. صافي، وعندي عاوتاني، صافي هادشي اللي دايرة الغدا، ودايره السردين حوت تقله. ايوا صافي، غندير معاك وغندير عاوتاني الخيار ومطيشه شلاضه. ها هي غسلت مطيشه هنايا، غندير معاها الخيار، غنديرها شلاضه. نتوما خاصني الشبكة، ما عنديش الشبكة، يعني غنديرها فوق الفلفله ومطيشه. صافي، انا دخلتها تحمر. شوية الحوت غندير ليه الطحين وغادي نقليه في الزيت، تقلى في الزيت الطحين، تقلى في الزيت. عندي هاد الشطون وعندي الاخر الحوت كبير مقطع طريفات، وعندي هاد الشطون هذا غنديرهم يتقلاو. صافي، هذا هو الغدا، غنجعل شي بركة. عافاكم متابعين متابعات، الله يحفظكم، ديروا ديال ال like، الله يسهل عليكم. OK، يلا bon appétit و تنتشوفوا ان شاء الله. bye bye. كما قلت لكم غنوض نلبس حوايجي وغادي نمشي ندير للمراة فلوس الايجار تاع البيت. غنخلي لكم، غنصور لكم في الطاكسي وغنصور لكم الفلوس اللي دايرة ليها. ايوا صافي، حنا الدار كارينها ب50,000 ريال، يعني 2000 درهم و500، 2500 درهم اللي كارين بها الدار، غير الويفي وغير الموضوع وغير المصاريف ديال الاكل والشرب وغير اللباس وغير الدوايات وغير عرفتي اش نقول لكم، زعما عرفتي مصاريف نازله عليا. ايوا واش غادي نقول لكم، هادشي اللي كاين. يلا المهم ما تنساوش تعاونوا اختكم، تبارطاجيو قناتي وتدعموني، الله يجزيكم بخير، وشكرا لكم على المتابعة، و bye bye، الى اللقاء. bye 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 bye، سلامة. ما تنساوش ال like، ما ديروش، ديروا ال like، ما تنساوش ال like. يلا bye يا عمري، bye يا عمري انتو، bye bye، سلامة. المهم دابا ساليت، انا ساليت دابا، طيبت الغدا وهذا، طيبت الغدا وساليت وتغدينا صافي، دوشت كما كتشوفوا، دوشت غسلت شعري واسترحت شوية. قلت لكم دوشت واسترحت شوية، عرفتوا خفت داك الطياب باش شد البوطه صعيب وحق الله، مع هاد الصهد هذا مشكلة والله الا مشكلة. ايوا المهم كانت الوالدة خصني نطيب الغدا للوالده ونتغداو حتى حنايا، راكم عارفين الجوع اختي ما كيصبر ليه حتى واحد. ودرت غديوه زوينة الصراحه، احسن من داك المراقي. صافي طلعوا لنا في راسنا المرقه، طلعت لي انا في راسي مابقيتش نقدر ناكل المرقه، لا بالدجاج لا باللحم لا باش ما كان. يمكن واش على ود الصهد ولا ما عرفت شنو، مبقاش عندي مع المرقه نهائيا، يمكن مع الصهد. وواحد كيمل وصافي كيبغي يبدل شويه. المهم صافي انا دابا ساليت الغدا كما قلت لكم، ساليت الغدا، طيبت الغدا وساليت، تغدينا وساليت، استرحت شوية ودوشت، غسلت ودوشت. وما نقولش لكم عرفتي اللحم ديال يديا كان تيحرقني من هنايا، اللحم ديال يديا من هنا حرقني بزاف، ما عرفتش علاش، ما عرفتش شنو هو، شنو المشكل. انا من النهار اللي مشيت للبحر وانايا هكايا، فما تندوش تنكب الصابون، عيت ندير الصابون ليديا والكيس كتحرقني يديا، ما فهمتش انا علاش. وحق الله زعما صافي زعما عرفتي كنعاني، وحق الله الا كنعاني مع التدواش، كيبقى لحمي تينغزني وتيقرصني من نهار مشيت للبحر. زعما ما عرفتش شنو غادي ندير، عرفتي بقيت غير كندير في نيفيا، تندير نيفيا وكندير نيفيا وكندير الثلج باش كتبرد عليا يديا شويه، وكندير الفرفاره حتى هي. ايوا هادشي اللي كان، هادشي اللي عطا الله. المهم الخوت ما تنساوش ديروا ال like وديروا abonner واشتراك، اللي دخل عندي القناة يدير لي abonner اشتراك، وشكرا لكم. ودابا غادي تلقاوني غنلبس حوايجي وغادي نمشي ندي الفلوس ديال الكرا ديال الدار فين ساكنين، غنمشي ندي المراة فلوسها حيت كاريه لينا هاد الدار هادي، هي ساكنة في تماره، غنمشي دابا حتى لتماره نعطيها الفلوس ديال الكرا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا المهم ما تنساوش ديروا ال like وديروا abonner وديروا اشتراك في القناة ودعموا اختكم، وشكرا لكم. راه دعموني عفاكم، راه انايا راه ما نكذبش عليكم. ايوا المهم هادشي اللي كاين. دابا انا نلبس سروال نلبس. دارت كاش كروط ولا مازال؟ صافي عليك. J5.